درنا un bilan على الماتش هذا اللي فات تاع تلاغما، ودخلنا في اجواء مباراة نجم مدرة اللي كما يقولوا فريق هو ثاني عنده اسمه، عنده قيمته، راه حتى هو عنده قريب 5 مواسم ولا هو يلعب في الرابطة المحترفه الاولى، يحاول يرجع حتى هو بقوة المكانة تاعو. وحنا كاول مقابله في ميداننا امام جماهيرنا، ان شاء الله كما نقولوا نفوزوا بالمقابلة وبثلاث نقاط باش كما نقولوا نمحيو كما نقولوا النصف تاع الفصل الاخير تاع تلاغما، ونرجعوا كما يقولوا من الباب الواسع والله بقوة ان شاء الله باش نرجعوا كما نقولوا النتائج الايجابية وندشنوا كما نقولوا البطولة في ميداننا امام انصارنا بانتصار يخلينا كما نقولوا نحضروا المقابلات القادمة باريحية وبمعنويات مرتفعة، رغم انه المقابلة مش راح تكون سهلة، لانه اكيد الفريق تاع مدغه راح يجي كما نقولوا احنا يلعب للخلف، يلعب des contres، وحنا ما علينا غير نلقاو الحلول، نكونوا très calmes، نبنيو اللعب، ما نتقلقوش. ومن هذا المنبر نطلب كما نقولوا من الانصار تاعنا يعاونوا الفريق بقوه، نتمنى يكونوا هما ثاني باعداد غفيره ويعاونوا الفريق تاعهم الى اخر دقيقة من المباراة ان شاء الله، وان شاء الله كما يقولوا الفوز يكون حليف الفريق تاعنا.